Alors هنا راه ساهله، ما غاديش نديرو شي حاجة اللي كلشي راه شفتوه. ما غنديرو غير بلاصة زائد غنديرو ناقص والضرب، هادشي غنديرو. Donc هنا شنو عندنا هنايا؟ هنايا عندي salaire horaire، يعني شحال كيتخلص في الساعه، وهنايا ال nombre des heures اللي خدمهم هاد l'employé هذا. هذا مثلا كيتخلص 20 درهم مثلا ولا 20 دولار مثلا الساعه، هو خدم 160 ساعه. باش حسبي شحال غيتخلص في 160 ساعه، راه خصني ندير الضرب هادي في هادي، صافي. Donc باش ندير الضرب كنجي هنا كندير égal هي الاولى، وكنضغط على هاد الخانة باش تكتب لي سميتها اللي هي B2، وكندير étoile هي الضرب، وكنضربها في عدد السوايع اللي خدم، وكندير entrée، صافي وحسبها لي. نفس الحاجة مع الاخرى، نقدر ندير égal نكليكي على هاد الخانة هادي اللي فيها B3، كندير étoile وكندير C3 وكندير entrée، صافي. نقدر ما نحسبش كلشي، تبع معايا انا، خليه تبع معايا. Donc كنحسب غير الاولى مثلا هي هادي B2 fois C2، ماشي ضروري نعاودها عليهم كاملين، نقدر نحسب غير الاولى كما شرحت لكم ديك الساعة. وكنجي هنايا كنكليكي كنجر، automatiquement كتحسب ليها هي، automatiquement كدير نفس العملية. مثلا الا جيت نكليكي فوق هادي فوق منها راه كيعطينا شنو déjà دارت هي. هنا دارت B3 fois C3، هاد اللي تحت منها شنو غدير؟ حتى هي غتبدل ليها الرقم، بلاصة ما دير B3 كدير هي B4، حيت حنا في la ligne B4، في la ligne 4، صافي. غنجمعو هادو هنا، كنديرو égal، كندير هادي زائد هنا زائد ال cellule الاخرى اللي هي D3 زائد D4 entrée. هنا الا طلع لنا هاد المشكل هذا كنعرفو بلي راه المشكل ديال الخانة ما قاداش، داك الحساب داكشي اللي مكتوب عندي فيها كبير بزاف. كنوسع الخانة، نجي هنايا كنوسع الخانة ديالي، ولا نكليكي جوج ديال المرات وكتشد نفس العبار. الا كانت صغيرة مثلا بحال هكا، كنجي هنا نكليكي double clic، automatiquement كتاخد العبار ديال الكبير فيهم. هنايا غنجيو هنايا salaire net، غندير égal D يعني salaire brut ناقص ديال هاد déduction هادي اللي هي 200 اللي هي E2، ندير entrée. نفس الحاجة هنايا عطاني المشكل، كنوسع هادي حتى يعطينا الرقم اللي خصو. نفس الحاجة غنعاودها هنا égal D3 moins E3. بلاصة ما نعاود هادشي كامل، الا كان عندي بزاف حسب غير وحده، حسب غير الاولى كيما درت، وكنجي هنايا وكنضغط كنجر حتى لهنايا وكتحسب ليا هي automatiquement. نفس الشيء هنايا غندير égal، نقدر انا كاع الا عندي هذا المشكل هذا ديال الجمع، هذا زائد هذا زائد هذا déjà حاسبو انا هنايا، نقدر نكليكي هنا ونجر. اشنو غيدير؟ غيجمع ليا هادشي اللي هنايا كلشي هنايا، وهادشي اللي هنايا الفوق عندي كيتجمع ليا في هاد ال total هنايا، صافي. هادي ما عندي ما ندير بها، غنحيدها ونخلي غير هذيك، صافي. Donc هادشي راه هو اللي عندنا في هاد l'exercice. ندوزو l'exercice لاخر. Donc بالنسبة l'exercice الرابع شنو عندنا فيه؟ هنا عندنا les ateliers، atelier 1 2 3 et 4. هنايا كل واحد كينتج شي حاجة في كل شهر، مثلا جونفي هذا عنده 1500 ديال ال produit اللي كينتجو، هذا مثلا 800، هذا 1340، هذا 2000. فيفري مثلا نتج لنا هادشي، مارس حتى هو نتج لنا هادشي. دابا غنديرو ال total المجموع ديال كل شهر، شحال نتجو لينا هاد les ateliers في كل شهر. غندير تساوي الخانة الاولى اتولي 1 شحال نتج ليه في janvier، B2 plus B3 فين كاينه 800 plus فين كاينه B4 plus فين كاينه B5 فين كاينه 2000، وندير entrée، صافي. هاد الطريقة ما غاديش نعاودها ثاني مع هادي ومع هادي ومع هادي ومع هادي، راه نقدر نديرها نيت، ولكن déjà حسبت وحده ما كاين لاش نعاودها. كنجي هنايا وكنجر cliquer glisser، كنجر حتى لهنايا automatiquement هي غتعرف تحسب هذاك الشيء. الا جيت كليكيت انا هنا automatiquement غتكتب لي C2 زائد C3 زائد C4 زائد C5، جيت كليكيت هنا غيكتب لي D2 زائد D3 زائد D4 زائد D5، صافي حسبها لي. غادي ساليت هادي. غنجي هنايا نفس الحاجة تساوي total de production ديال janvier moins les commandes اللي عندي، صافي. وغندير entrée، ها هو حسب ليا شحال عندي هنا. شنو غندير؟ غنكليكي فوق هادي، غنجي هنا حتى يولي هاد الزائد باللون الاسود هكا، وكنجر على اليمين automatiquement غيحسبها، صافي. Donc هنا غيعطيني العجز مثلا ديال 870 خاصني في ال production ناقص 78، يعني خصني مازال ندير production داك les commandes اللي عندي اكثر من الانتاج اللي عندي، صافي. ندوزو l'exercice الاخر اللي تابع. Alors انا بحال انا مثلا خدام في شي شركة، انا هو ال RH مثلا ديالو، RH هو اللي كيراقب الموظفين اللي خدامين اللي داخلين. كيتبع الخدامة ديالو. في الاخر تاع السيمانة كيقول شكون اللي كان حاضر، شكون اللي غايب، شحال من ساعة خدم. هادشي راه كاين بزاف، اغلبية كيخدموا بهاد الطريقه، ما كاينش شي طريقه اخرى من غير هادي. كيحسب شحال من ساعة خدم، يعني انا كيدير لائحة ديال السمية تاع الموظفين اللي عندي، هما هادو السميات ديالهم، وهنا شحال من ساعة في كل نهار. lundi مثلا شحال من ساعة خدم فيها، مثلا هاد بوتين مثلا، mardi شحال خدم فيها، mercredi شحال خدم، jeudi كذلك. نبقاو كنكتبوا الايام. وهنا كنديروا les horaires اللي خصو يخدم، بحال مثلا هذا عنده شي service كيخدم فيه 35 ساعه، هذا 35، هذا 35، هذا 28، هذا 35، هذا 17 ونص. كيفاش غنديروا لهاد العملية هادي؟ كنكتب غير الرقم ديال شحال من ساعة خدم في كل نهار. normalement هذا مثلا خدم 7 سوايع، هذا خدم 9، et cetera. Absent كنكتب absent. اشنو غندير دابا؟ غنجمع شحال السوايع ديالو في السيمانة كلها هنايا في ال total. هنا شنو غندير؟ غندير égal فين كاينه عندي 7 اللي هي ديال lundi ديال B2 plus B2 هادي ياك، B2 plus C2 plus D2 plus E2 plus F2، صافي، وندير entrée. ها هو يحسب لي، عطانا هاد valeur. هذا شنو كتعني هاد valeur؟ انه ما يمكنش نحسب جوج ديال حاجة ما كتحسب اصلا، بحال هاد absent هادي ماشي شي رقم، هي هذه عبارة على texte. ما يمكنش انا ندير 5 زائد محمد، ما عنده حتى شي معنى، داكشي حتى هو ما كيفهمهاش، صافي. Donc شنو خصني ندير هنايا بلاصة absent؟ شنو غندير؟ غنعوضها ب zéro، ندير zéro، غتعطيني العملية ديالي راه التحسبه ديالها صحيحه، غير المشكل غير ديال انه ما يقدرش يجمع ليا رقم مع حرف، صافي. ومن بعد فاش حسبت هذه ما غاديش نعاود نفس العملية مع كلشي. هنايا شفنا الطريقة هي كنكليكي، كنجليسي، كنديرو recopier بهذه الطريقه، كنجر حتى الاخر، هو عطاني عدد السوايع. علاش عطاني 0.00؟ غير حيت انا حددت type ديال هنايا، حددت فيه nombre، صافي. سيليكسيونيت كلشي هادو وانا ندير nombre، ما نقدر نخليها standard وغتعطيني هاد العدد بحال هكا، صافي. ال solde، كيفاش كنحسبوا ال solde؟ ال solde هو ال total ديال l'horaire ديالو، شحال خصو يخدم ناقص شحال خدم هو اصلا. غندير égal horaire H2 moins total ديالو اللي هو G2. Souris، شوف هذاك ال PC ديالي، شوف واش كاين كاع. Donc هنا كنديرو ال soustraction بهاد الطريقه. Donc كنبدا ب égal وكندير H2 اللي هي فين كاين عندي ال total moins H moins G2 اللي هي ال total. Donc كنقصو l'horaire ناقص ال total، صافي، وكندير entrée. فاش يحسب لي هادي ما كاينلاش نعاودها ثاني مع الاخرين، بغيت نعاودها في انا ندير الوقت باش ندير هاد العمليه، ندير تساوي وندير ال total اللي هي G3 اللي هي H3 ناقص total، entrée. وهنا نقدر نكليكي ونجليسي هنايا لتحت كيعطينا هاد الحساب، صافي. Donc هنا كنشوفو ال nombre des commandes، شحال ديال les commandes اللي جاونا، وهنا شحال اللي بغينا مثلا كل شهر. مثلا هاد الشهر هذا شهر في جونفي مثلا جاوني 3200 commandes، شحال من commande ليفريت؟ 1500، شحال باقي ليا مازال ما تليفراش. Donc هنا كندير الطرح، كندير هادي ناقص هادي اللي هنايا باش يبقى لي شحال باقي. ندير égal فين كاينه عندي هادي، كاينه في B3 moins C3 اللي هي 1500 ديال livraison، ندير entrée غتحسب ليا. غير حتى هنا نفس الحاجه، غنسيليكسيوني كلشي ونمشي هنايا لهاد monétaire هنا الفوق غنردها standard، ما كيهمنيش انا دابا شنو، ولا بغيت نخليها nombre نخليها nombre باش تعطيني ارقام avec les virgules هالك. وهنا غندير نفس الطريقة، égal 2500 اللي هي B4 ناقص 800 اللي هي C4. Sinon غنعاود نفس الطريقه، نكليكي glisser، كليكي ونجر حتى لتحت هنا وتعاود العملية بوحدها، صافي. هادشي اللي كاين في هاد l'exercice. ناقص باين دابا ياك. بالنسبة لجدول الضرب راه عندنا étoile هي باش غنخدم. اشنو غندير هنايا؟ عندي واحد الحاجة ما كتبدلش في هذا كامل، ما كتبدلش. اشنو هي اللي ما كتبدل هنا في العملية الحسابيه؟ شنو عندي هنايا؟ هنا غيكون عندي واحد ياك، واحد ولا هادي D5 اللي عندي مثلا هنايا ياك، fois مضروبة هادي ياك، وندير entrée. هنا نفس الحاجه، غندير تساوي هادي اللي هي D5 مضروبة في 2 اللي هي C7، entrée، ياك؟ اغلبية فيكم غيحسب الاولى وغيكليكي هنا وغيجر ويعطي ارقام في شكل. شنو وقع هنايا؟ جيت نطولها، شنو وقع لي هنايا؟ الا جيت لهاد الثانية هادي، شنو غنلقى هنايا؟ شنو خصو يكون عندي normalement؟ خصو يكون عندي D5، ياك؟ D5 في D6 هي خصها تكون عندي في هاد الاولى، هي D5 في D6 هي. الا كليكيت هنا، D5 نضرب في D6، هنا شنو خصو يكون فيها؟ اشنو كتب ليا هو هنا؟ هما راه ملونهم ليا اصلا. شد هادي ويضربها في هادي اللي هنايا، في هاد واحد، جوج ضربها في واحد، هادي اللي فوق منها هنايا. نجي لهذا اللي عطاني 6، اشنو دار؟ 3 ضربها في 2 ويحطها لي هنا، ياك؟ جيت تاني لهاد 24، 4 ضربها في 6 ويحطها لي هنا. إلا جيت هنايا، شنو عطاني؟ 5 ضرب هادي اللي فوق. هادشي علاش كيبدا يبان الأرقام كيتزادو، ياك؟ كاينة الطريقة سهلة هي هادي. أنا خدام في جدول الضرب تاع واحد، اشنو غندير؟ بلاصة ما نكتب السمية تاع الخانة ديال واحد، غنكتب واحد، رقم واحد، صافي، وندير entrée. وفاش نجي نكليكي هنا ونجر، لا non، ماشي هاديك، خصنا هنايا خصني نكتب واحد مضروب، حيت انا في جدول الضرب تاع واحد نكتب واحد مضروب في هادي في C6، ندير entrée ونجي هنا نكليكي كنجر، صافي. هادشي كنشرح، هادشي كنشرح. واخا نعاود، ماشي مشكل. شوف، ماشي مشكل، غادي دابا غنكبر كاع باش تبان لكم مزيان. دابا راه عادي، غيوقع لكم واحد شوية. دابا هنا في الاصل شنو غندير؟ هادي مضروبة في هادي، هادي مضروبة في هادي، يعني غندير تساوي واحد مضروب في واحد بالطريقة العادية اللي كنحسب، ندير بحال هكا، ياك؟ انا هاد واحد الاول، هاد الاول اللي مكتوب هنا، غنعوضو فين كاين هو، فين كاين هاد واحد؟ هذا كاين في D5، غنكتب D5، ياك؟ مضروب في هادي، فين كاين هاد واحد الاخر؟ في C6، ياك؟ C6. هاد الطريقة اللي درناها راه مزيانه، هي خدامه بهاد الطريقه، ولكن فاش نبغي نكثر فيها، ندير هاد العملية تاع هكا، غيخرج لي ارقام اخرين. اشنو كيوقع ليه هو؟ هو شنو كيدير؟ كيبقى يبدل ليا حتى في الارقام ديال هادي. انا بغيت هادي تبقى fixe، هادي هاد واحد، هادي هاد C D5 تبقى ديما D5، ما تبدلش ليا كاع، تبقى ديما سميتها D5. دابا شوفوا معايا هنا شنو ولات سميتها دابا، D5 C6. ها هي D5 كاينه هنا، هي ديال هذا الرقم اللي كاين الفوق. في الثانية شنو دار؟ ما خلاش D5، ردها D6، يعني بدلها، جا هادي اللي تحت منها هنايا، هادي اللي تحت فين جا؟ ولا كيشد ليا هادي. الا جينا ثاني هنايا، شنو دار؟ D7، يعني شد ليا هاد جوج، هي اللي شدها ولا كيضربها في هاد الرقم اللي هنايا، في هاد الثلاثه. ما بقاش كيشد ليا هادي، حنا بغيتو يبقى يشد ليا غير هادي بوحدها، صافي. الحل شنو هو؟ هذا حل غير ترقيعي، ولكن راه كاين الحل الاخر غنقول لكم من بعد. هاد الحل شنو هو؟ هو بلاصة ما نكتب انا D5 كاع، نكتب واحد، حيت واحد ماشي تبدل عندي fixe، صافي. نكتب واحد وغنجي هنايا وغنجر ونضرب في هادي، نخلي هذا، حيت هذا غيتبدل ليا، ماشي مشكل يتبدل ليا هذا، انا بغيت واحد يبقى fixe. وغنجي هنا نبقى ضاغط وكنجر حتى لهنايا حتى 11 وكنطلق، وهو يعطيني حساب كيما هو، صافي. الحل الاخر؟ الحل الثانية، لا، الحل الاخر مازال ما نعطيهش لكم دابا. سيروا بعدا مع هادي باش تبدا تفهموا. هذه هي الاولى باش ما نكثر عليكم. ولا جوج نفس الحاجه، غنخليو جوج fixes والاخرين غيبقاو يتشونجاو. بالنسبة للحساب ديال.